نحن نحيا في هذا الوطن، وهذا الوطن يحيا فينا، ولا ظل ولا تاريخ ولا حرية ولا هوية ولا ديمقراطية إلا بين أحضان هذا الوطن. إن هذه المقولة تلخص عمق وصدق مشاعر الفقيد ومواقفه الثابتة في الولاء للجزائر. ذكرى الشهيد، شهيد الوطن وشهيد الحركة النقابية المرحوم عبد الحق بن حمودة. نستذكر ذكرى رجل خط اسمه بدم على محراب الشهادة، رجل طالته أيادي الغدر المتعطشة للإحلال باليأس والظلام.